واش عمرك تسائلتي على هاد cuni اللي عندنا هنا شنو كتعني؟ هاد cuni هي unique بالمقلوب، بمعنى انه l'objectif ديالنا اننا نقادو des parfums اللي يكونوا uniques واللي يخليو الناس اللي كيلبسوهم حتى هما يكونوا uniques ويكونوا spécial. يعني فاش يدير le parfum ولا فاش دير هي le parfum كتكون différente ب la senteur وب l'odeur ديالها على كاع اللي دايرين بها. وهذه هي الحاجة اللي اتفقوا عليها كاع les clients اللي خداو عندنا le parfum privé، غير كيهزوه الرشه الاولى تيقول لك هذا ال parfum très spécial unique، اول مرة غنشم شي حاجة دايرة بحال هكا. وهذا هو l'objectif ديالنا، وانا نقادو شي حاجة اللي spéciale اللي كتخليك كتميز ما بين كاع الناس اللي دايرين بيك. بهذه الطريقة اي واحد شم ديك الريحة فيك كتبقى له في بالو، كيبقى marqué وكتولي معروف او كتولي معروفة بالريحه ديالك. هذا هو ال plan ديال cuni اللي هي unique بالمقلوب. ولكن كيفاش هذا ال plan؟ هذا ال plan كيجي بهذه الطريقه. هذا البارفان كيتخدم unique بهذه الطريقة حيت كنستخدموا فيه des ingrédients اللي 100% طبيعية، اللي مخدومين بواحد الطريقة très spéciale خاصة بينا حنا. bon، خدينا les principes والاساسيات ديال هاد l'art وقدينا به un parfum اللي يكون خاص بنا و développينا واحد les méthodes اللي هما ديالنا. donc الا كنتي حتى انت ولا حتى انت intéressé ب un parfum اللي يكون privé unique ديالك، انت اللي تختار les notes، انت اللي تختار les notes، تختاروا les accords اللي بغيتو، ونقدو لكم un parfum يكون على ذوقكم، فراه le site web ديالنا فين تكومونديو كاين في ال profil. دخلوا ال profil عندي، cliquيو على داك le site web ودوزوا la commande، غادي نكونتاكتيكم وديسكوتو معكم les détails. هذا ما كان، في امان الله.